سلام صحاباتي ديال اليوتيوب وصحابي بوغ الدراري تا هما اللي تيشوفوا هاد لا فيديو، بوغ البنات اللي في يوتيوب وبوغ الناس اللي متابعيني ولا اللي ما متعرفونيش في لو كونت ديال بيوتي اديكت فيسبوك. سميتي ملاك واليوم غادي نجي نقدم لكم لي بروموسيون اللي غادي يكونوا هادشي مع هادو في بيم ديال بيوتي اديكت. هاد لو موا ما كانش بحال لي موا الاخرين موالفتي يديروا 3. اليوم غادي يديروا الجمعه، غادي يكون 9 غشت 2019 هو لو 9 اوت، ابتداء من 9 منين تيحل البيم. غادي نقدم لكم منتوجات اللي هما زوينين بزاف، جربتهم هذه شي 2 سيمانات. غادي يكون الغالي فيهم برودوي الغالي غادي يكون ب20 درهم، والبرودوي الرخيص غادي يكون في 9 درهم فاصلة 90، هي عليه 10 درهم. كما قلت لكم ما غاديش يكونوا غاليين. فوالا الا كنتو انتريسي بقاو حتى الاخر ديال هاد لا فيديو. تابوناو في لاشين ديال اليوتيوب اول اباوت ملاك، وتابعوني في انستغرام اباوت ملاك، باش هكا منين غادي نحط هاد لا فيديو غادي ندير لكم دي انستا ستوري باش الا عندكم شي سؤال داك الساعه نجاوبكم عليه. المهم طولت في الهضره، هضرت بالزربه باش ما تجيش لا فيديو ثقيله وطويله. عندي لكم منتجات زوينه بزاف، بقاو حتى الاخر ديال لا فيديو. نبدا لكم بواحد لي بوم ا ليفر. عندي دو بوم ا ليفر هادو لي بولم ديال الشفاه ولا مرطب الشفاه، المهم اللي بغيتو تسموه سموه. قلت لكم الوغ واحد فيه كوكو وفيه اللوز، وواحد فيه ستروبري وفاني. دوكو واحد غوز واحد هكا شي شويه زرق. هذا لا تيكستور ديالو بجوجهم دايرين تقريبا بحال الفازلين، غير هو الفازلين شويه ثقيله ومعلكه، هادو خفافين. فهذا ديال الكوكو واللوز شويه خفيفه، والاخر ديال الستروبري والفاني شويه غوزي، مي ما تعطيش اللون في الفم، وفيها واحد الريحه مجهده على هذه. صراحه انا بريفير هذه الغوز على هذه. صراحه تيرطبوا تنديرهم قبل ما نعس بحال هكا. هادو هما رخاصين في هاد لا كوليكسيون ديال بيوتي اديكت اللي غادي يكونوا الجمعه لو 9 اوت. هادو دايرين ب 9 دراهم و90. ابري لالا كاينين واحد لو سيت ديال 4 ليم ا اونغل تيتقدموا هما بحال هكا. انا ديجا دايره وحده في الصاك ديالي، هما 4 وتيديروا ب 14 درهم فاصله 90، قولي 15 درهم. وفيهم واحد الخنيشه هكا، وتتحل في هاد اللعيبه تتحل بحال هكا. و ابري انا هاد الثلاثه اللي بقاو ليا غادي نفرقهم هكا على صحاباتي حيت بانوا لي هكا زوينين كيوت. ابري كاين هاد روكو بوسي اللي تنديرو هكا بعينينا باش ماشي العينينا الشفارنا بلوتو باش تيقلبهم قبل ما نديرو الماسكارا. هو هذا تيجي بنفس الشكل ديال هذوك لي ماونغل، هاد اللعيبه الغوز، حيت في هذا الروكوب ستيل هو بالغوز هنايا، وفيه هاد لابارتي رطبه على هاد الميطال اللي تابليكيها نيشان على الشفار ديالكم. دوكو هاد التقويصه تجي في العين، قلت لكم هاد التقويصه تجي في العين. المهم كاين الناس اللي تيخافوا هكا يقربوا شي حاجات على عينيهم. المهم انا غير ما يديرهاش ليا شي حد نديرها انا ماشي مشكل. قلت لكم تنديروها هكا، وتن الشفار ديالنا تيكون في هاد ليسباس اللي هنايا، و تيكون هنا لتحت، و تنقرصو بحال هكا. انا راه ما تنشوفش، اي قلت لكم انا ما تنشوفش. و الشفار ديالنا تيبقاو هنا، تنبقاو باركين واحد 10 ولا 15 ثانيه ولا ميم 30 سكوند، حيت كاينين الناس اللي عندهم الشفار ديالهم هكا واقفين، ما تيشد فيهم الماسكارا بحال ما دايرينش الماسكارا ماشي. المهم انا عندي عاديا صراحه ما تنحتاجش بزاف ركور بوسيل، ولكن مره تنابليكي هكا باش تلوى داك الرموش، ومي تنابليكي الماسكارا بحال دايره تقريبا لي فوسيل غير هما خفاف. فوالا بوغ هذا تيدير حتى هو بنفس الثمن ديال هادوك ديال الضفار ب 14 درهم فاصله 90. صراحه ستان بري لو ابوردابل. اخر حاجه عندي هاد اليميناتور ولا هاد الهايلايتر اللي تنديرهم هنا، و او ميم طون جاي برونزر. تيجي بهاد البواطه. انا هاد البواطه شي شويه تكرفصات ليا، دوكو داكشي علاش دايره بوحدو. وكاين لتحت واحد البتيت بونج
هكا تتستامبي بها لا ماتيير نيشان. انا جو بريفير نستعمل بيديا احسن من البونج. هو ستيك، المهم راه تهرس ليا شي شويه فيه باش تطلعوه وتهبطوه بحال هكا، وابخي راه تستامبي هكا. قلت لكم بيديكم ما ديروش بزاف، انا درت بزاف، il suffit غير ديروا شي شويه باش يعطيكم داك الاضاءه اللي بغيتو، سورتو الا كنتو هكا معروضين غادي يجي زوين. تيدير ب 19 درهم و90. جو بونس فيه غير طانت وحده، مي جو بونس فيه غير طانت وحده حيت جا هكا تيجي مع كلشي. وي اخر كود كور هما اللي تنخليهم، هما الاخرين دي دوو دي دوو اي شادوز سكيفي بواطه، واحد البواطه صغيره زوينه وفيها دو كولور ومرايه وبتي باسو. هادو واحد لي فارا بوبيير ولا تيكونوا شي شويه سبيسيال، غادي نقول لكم علاش. واحد الوقيته في واحد الفيديو في فيسبوك بانوا داك الفيديو ديال الكوريين ايتو بوغ الناس اللي ما تعرفوش هكا يديروا لي فارا بوبيير ولا يديروا ان سموكي ولا بزاف ديال الالوان في الجفن تسميوه الجفن. دوكو خرجوا داك اللعيبه واحد لو بانسو تدوز نيشان في لي فارا بوبيير وتديرو في عينيك وتيخرج فيه دو كولور. بالابين انك تكون تعرف دير المكياج ايتو. داروا لو ميم كونسيبت، انا نوريكم. خرجوا 4 كولور الى خفت ما نكذب. اللي عجبني بزاف سي كو داك لا بتيت باليت اللي كاينه هنايا في وسط الداخل الي ترو مينيون، زوينه بزاف، فيها واحد لا فورم زوينه. وبور لو بري ديالها اللي دايرته هو 19.90 تستاهل. الوغ دايره بحال هكا. حتى نقرب لكم ابري. فيها واحد ليبونج اللي هي غريبه عجيبه، دايره بحال شي ما عرفتش كيفاش نصح نفسرها لكم، ولكن في شكل. وهنا فيها دو كولور اللي هذه تجي برا وحده لداخل. فيها مرايه، في داك المرايه كاين واحد بحال واحد الخشب كما تيكونوا في كاع المرايات، حيدوه حيت تيكون شي شويه مضبب. واحد النهار صحاب لي هذيك هي المرايه وتجيني شي شويه مضبه، وعاد ابخي بانني عرفت بانها فيها واحد الغشاء. هذا لا كولور هذه هي ايرث تونز. غادي نسواتشيها لكم. قلت لكم غادي نوريكم الكونسيبت. تنشدوا داك البونج وتنحطوه هنايا في الكوان ديال الفار وتندوزو ابري تيعطي دو كو. الوغ ابليكيتو هنا هو هذا اللون. ابار سا نحاول نديرو غير في يدي. فريمون تري ايريزي و تري بيغمونتي. هذا داير بحال واحد شويه البرونز. نديرو لكم هنا هو هذا. ندوزو للثانيه هو جريب فروت. هو واحد لو روز اللي هو بحال هكا. من بعد كاين يا لالا هذا دوزتو. كاين مابل ليف هو داير بحال هكا فيولي. ومن بعد كاين اخر واحد هو سموكي. جو بونس كو فيه داك لي طون كحل وقهوي. وي فيه واحد بحال هكا فيه بحال قهوي شي شويه غامق وفيه بحال كري. ما عرفت مع الظلام شي شويه ما تيبانش، مي كاملين فيهم لو ميم كونسيبت. و لا باليت تجي بحال هكا صغيره، يدي صغيره. دوكو يمكنكم تهزوها هكا في الصاك ولا الا كنتو غاديين لشي مناسبه هكا باش ديروا هكا لي بتيت روتوش. قلت لكم هادو الوحده تدير ب 19 درهم فاصله 90. وسمحوا لي ديرونجيتكم. تيجيو كاملين مغلفين دوكو حتى شي واحد ما يقدر يحلهم ويسواتشيهم. فوالا صحاباتي، تنتمنى ان هاد لا فيديو تكون عجباتكم. ديزولي لا غبرت عليكم، جو سي كو مور العيد ما بنتش، مي سي جوست كو الخدمه في الصيف شويه سي با سا موتيف با انني ندير دي فيديو. لان هاد لي برودوي يعجبوكم. الا عندكم شي اراء ولا شي تساؤلات قولوهم ليا في لي كومونتير. تنحرك يدي ما عرفتش علاش. تهلاو ليا فراسكم، بيزويت بزاف وما تنساوش تهلاو فراسكم بحال ديما. سلام صحاباتي.